فوالا. اذا كما قلنا وكما سبق الذكر انه اليوم غادي نتكلموا على واحد لا بروموسيون اللي دارتها شركه جونيس واللي بدات من لو 1 12 من 31 12 من 1 12 عفوا الى غايه 31 12 حتى ل 12 الليل. دونك هاد لا بروموسيون اللي هي كتهم الناس اللي من تحت رتبه سفير، يعني بيرل، جاد، اكزيكوتيف، ديستريبيوتور، ميم اسوسي. دونك اللي عنده يعني البوتنسيال وانه بري كيمكن له يستافد من هاد لا بروموسيون، ما كاينش مشكل. يسيفي انه يدير واحد العمل اللي غادي يكون خلاص متناسق مع الابلاين ديالو، حتى الا كان جديد راه غادي يكون مع واحد السويفي باش يمكن له يوصل لهاد لا بروموسيون هذه. كما كنشوفوا ان هاد لا بروموسيون هذه هي سفير كما ديجا. دونك اللي هما يعني كتهمهم هاد لا بروموسيون اللي عندهم بيرل، جاد، كذلك اكزيكوتيف، وكذلك ديستريبيوتور، كذلك اسوسي. شنو خصهم يديروا؟ كما كنشوفوا هنا لورون اللي هو امامنا. الوغ باش نعطيو فيه واحد السين. فوالا. دونك هذا لورون هذا سفير، وهذا سفير اكزيكوتيف. هذا البي جي في هما واحد العدد ديال النقاط اللي كنجمعوا 3200، وعندنا عندك لا بريم اللي هي 1500 دولار، وفوق الارباح ديالك اللي غادي تكون ديجا راك جينيريتيها مع الفريق ديالك. يعني هذه مجرد ما توصل رتبه سفير جونيس كتعطيها لك من بعد واحد 45 يوم من بعد ما كتسالى هاد لا بروموسيون. يعني كتعطيك شركه جونيس هاد لا بروموسيون هذه وكتستحقها كما سبقنا، وديجا راهم ربحوها يعني واحد العدد منا حنايا. على سبيل المثال كانت ما بين شهر 11 وشهر 10 كانت واحد لا بروموسيون اللي كنا اشتغلنا عليها كاملين، وفعلا الحمد لله اننا توفقنا على اننا ناخذ هذيك لا بريم اللي كانت كتبدا من 75 دولار حتى وصلت حتى 3000 دولار. كل واحد اللي اشتغل عليها على حسب المجهود ديالو، وكذلك على حسب يعني الفريق ديالو. دونك حنا هاد لا بروموسيون هذه اللي ديجا حنا فيها الان، اذا الى قدرنا على اننا نشتغلوا عليها فغادي يكون حتى هي لنا الحق في هذه 1500 دولار. اي واحد وصل لها كيمكن له ياخذها. وكيفاش؟ دونك هذه الرتبه ديال سفير كما كنشوفوا امامنا انه انت هو هذا، وكدير شحال؟ كدير 12 الناس 12 اكزيكوتيف. يعني شنو هما 12 اكزيكوتيف؟ يعني انك كتسجل 12 الناس مباشرين معك. لو مينيموم يكونوا 3 عندك في واحد الجهه، وهذه كنسطر عليها مزيان الاخوان. لو مينيموم يكونوا 3 في واحد الجهه، وكانت اما 3 9 اما 4 8 اما 5 7 اما 6 6. دونك ولكن هاد الناس كل واحد اشنو خصو يدير؟ خصو يدير 2 بيرسون تحت منه، 2 بيرسون 2 بيرسون 2 بيرسون 2 بيرسون. دونك اللي توصل على انه يدير هذا العدد ديال الناس. وديجا الناس راهم عندنا تبارك الله لي بيرل تبارك الله، راه كاين مسيو العسري، مدام زينب، مدام امال تبارك الله عليهم، كاين كذلك لي جاد. دونك ديجا راه كاين مدام فوالا لي جاد. يعني اسمحوا لي ما عنديش اسماء كاملين. مدام حياه، مريم، مدام غيتا، سمحوا لي راه ما عنديش الاسماء كلهم في عقلي. دونك مدام نعمه على ما اظن، الزهراء. دونك هادو كلهم اسمحوا لي اللي ما تذكرش الاسماء ديالهم اللي ما قداميش اللائحه. دونك هادو كلهم كيمكن لهم يشتغلوا، وكذلك لي زيكزيكوتيف، وكذلك الناس اللي عاد نخرطوا الان. دونك راه ماشي بالنسبه لنا حنا ان هذه حصريا على الناس اللي بيرل. نو، اللي بيرل وما تحت. والرتب كما تنعرفوا كاين اسوسي، هذاك اللي كيتسجل 35 دولار او ب 31 دولار، هذاك كيتسمى اسوسي. لما كياخذ الباك ديالو كيموزع هنا في الرتبه الاولى. من بعد اسوسي ما كياخذ الباقه ديالو كيولي ديستريبيوتور. ابري لما كيسجل جوج الناس، واحد يمين وواحد شمال، بحال سيبوزون ناخذوا هذا السيد هذا ديجا
نحسبوا هذا واحد، شجل واحد يمين واحد شمال، هذا راه عندك اكزيكوتيف. دونك دار 4 بيرسون كلهم عندهم يعني واحد، كل واحد دار واحد يمين واحد شمال، هنا كيكون ديجا راه جاد. دار 8 د الناس من هذا العدد هذا، يعني بحال دابا هذا 1 2 3 4 5 6 7 8، ديجا هذا راه بيرل والى غير ذلك. وقيس على ذلك 4 8 12، دونك لما كنديروا 12 وكلهم عندك لي زيكزيكوتيف، ف وبينكم يعني هاد لا بريم هذه كتستحق على ان الانسان يشتغل عليها، وخصوصا الناس اللي هما خارج دوله المغرب. وكذلك الناس اللي عندهم يعني لا باسيونس انهم بحكم ان البرودوي ما عندناش هنا في المغرب، دونك الناس اللي ما عندهمش البرودوي هنا في المغرب، اذا هنا كيمكن لهم يشتغلوا ويقدروا يتسناو على حسب يعني الرؤيه ديالهم، على حسب الرغبه ديالهم، فكيمكن لهم حتى هما يشتغلوا على هذه الرتبه هذه. دونك هذا فقط فيما يخص هذه لا بروموسيون هذه. كما كنشوفوا انها سهله، هذا بالضبط القانون كيقول لك كيفاش يمكن لك تشتغل عليها. انه هذيك 3200 اللي شفنا هنا كاتبين هنا 3200 يعني سي في او بي جي في بحال هي كتعطينا كل يعني مثلا هذوك لي زاليني ديالك بحال دابا هاد الناس هادو كلهم خصهم يعطيوك التوتال 3200، يعني 12 الناس اللي مسجلين معك. ما غيمكنش واحد غادي مثلا واحد غادي يشتغل غيدير لنا 4000 بوان غادي نقولوا واو صافي سي بون راني ربحت لا ريكومبونس. نو. دونك هاد 3200 اللي عطاتنا الشركه، هاد 3200 هذه اللي هنا عندنا لتحت، خاص تكون من عند على الاقل واحد لا مواتي ديال الناس اللي هما باش يمكن لك يعطيك واحد 6 الناس باش يمكن لك يعني حيت العامل الرئيسي اللي كيخلي شركه جونيس دير هاد لا بروموسيون انها تحرك الفريق كامل، ماشي غير واحد اللي يكون عنده واحد لو ترافاي، ولكن خص الفريق كامل انه يدير نفس المجهود، وبالتالي كتكون واحد الحركه داخل عند الفريق كامل. دونك هذا فقط فيما يخص كيفاش نشتغل عليها. يعني اي واحد كيمكن له اسمحوا لي كنحاول نقرا الرتب، ولكن كنقرا عندك لي ميساج ولكن كيصعب عليا، دونك لي ميساج غادي نخليهم نسالي. اذا كما قلنا هاد الرتب هادو عندك هاد لا بروموسيون هادو، يعني هاد النقاط هاد النقاط هادو اللي تكلمنا عليهم، يعني هاد 3200 اشنو خصهم؟ ديفيزي بار 12 ديفيزي بار 11 ديفيزي بار 10 ديفيزي، يعني كل شنو ما طلعتي من عند الفريق ديالك، ولكن يكون واحد العمل جماعي، ما يكونش ديال اون بيرسون ولا دو بيرسون ولا نو، يكون عندك لو ماكسيموم ديال الناس اللي كيشتغلوا. الوغ هذا فقط فيما يخص الطريقه ديال الاشتغال. وشركه جونيس كتاخذ 35% من 3200، يعني الا قبضنا 3200 في حاله الا قبضنا 3200 قسمناها على حيدنا منها 35%، الوغ 3500 3200 ناقص 35%، دونك كتجينا كل واحد خصو يدير لنا 3200. دونك كل واحد خصو الا كانوا عندنا مثلا الا عطاونا كل واحد عطانا 1120، يسوفي ان ثلاثه الناس اللي هما كيقول لك لو مينيموم 3 بيرسون يعطيونا 1120. سينو الا جاتنا مثلا واحد عطانا 1100، واحد عطانا 60، واحد عطانا 300، واحد عطانا 600، بالتالي كنقدروا نجمعوا هاد 3200. دونك هذا فقط فيما يخص هاد لا بروموسيون، واللي هي غادي تسالي كما قلنا فوقاش غادي تسالي في اخر هذا الشهر هذا ديال شهر ان شاء الله عندك ديسمبر. وكما كتشوفوا كيقول لك لي بريم سورون فيرسي دون لي 4 à 6 سيمين سويفون من بعد ما كتسالي هذيك لا بروموسيون. دونك هذا فقط فيما يخص عندك لا بروموسيون اللي حبيت انني نشارك معكم وباش الناس يشتغلوا عليها. ولكن حنا الهدف ديالنا هو اننا يكون واحد الديناميكيه تكون في ليكيب، وكل شيء يشتغل وكل شيء يكون داير واحد لوبجيكتيف قبل عينيه. وكما الا كاين شي اسئله غادي نخليوها في الاخير،
والان غادي نعطيو الميكرو للسيده امينه الصياد اللي غادي تعطينا واحد الطريقه العمل اللي كيفاش يمكننا نشتغلوا على هاد لا بروموسيون او بصفه عامه، يعني الشغل ديالنا كفريق، واحد لو بلان داكسيون اللي غادي يكون ان شاء الله لينا كاملين. اسمحوا لي غادي نعطيها لا مان باش تفتح لو ميكرو ديالها. فوالا دونك سي بون. لا امينه كيمكن لك تفتح الميكرو ديالك. السلام عليكم. وعليكم السلام. شكرا سي كريم. ايوا قبل ما نبداو ان شاء الله لا فورماسيون ديال اليوم، انا ما غاديش نزغرت كيف ما تيقولوا، mais vraiment félicitations pour votre rang, c'est Karim, ça nous fait plaisir et vraiment c'est une fierté pour tout le monde, pour tous les membres de Jeunesse Maroc. بارك الله فيك. Une fois un Marocain ou الراية المغربية كتبان في أي حاجة، راه c'est une fierté pour tout le monde. Oui. Pour tout le monde. تبارك الله عليكم. félicitations encore et félicitations à tous. داك تبارك الله لا ليست اللي دازت معك. تبارك الله عليك. الله يخطيك لاله امينه، وما يتكمل الفرحه ديالنا حتى نشوفوا اسماء كثيره من هذا الفريق، ولما لا جميع الفرق وجميع الناس اللي حاضرين، وهذا هو لوبجيكتيف ديالنا كاملين. تبارك الله عليك لاله امينه. C'est sûr, Inch'Allah. Merci à Si Karim pour l'explication de la promotion du mois de décembre. Effectivement, عود السلام عليكم جميعا على كاع الحضور. Vraiment, j'ai tenu à faire un petit aperçu à le plan d'action Lyon. Si vous vous rappelez la dernière formation, quand elle a la planification et le plan d'action, mais on n'a pas décortiqué le plan d'action, premièrement, وما هضرناش على l'utilisation ديالو, comment l'utiliser et comment travailler le plan d'action sur soi-même d'abord ومع le groupe ديال أي واحد اللي معاه un groupe معاه. Alors, le plan d'action, vous l'avez tous. Je sais qu'on l'a déjà distribué, on l'a partagé. Normalement, vous devez avoir comme le plan d'action. Pour les gens qui ne l'ont pas encore, normalement, le WhatsApp, il faut l'imprimer. Normalement, ceux qui ont déjà imprimé ou déjà rempli. Alors, premièrement, le plan d'action, il doit être rempli par le crayon. Le plan d'action d'Iana, un crayon. On ne travaille pas avec un stylo. On est appelé à modifier beaucoup de choses au fur et à mesure avec le mois d'Iana, le plan d'action. Alors, qui dit plan d'action dit but ou objectif. Donc, le plan d'action, je rappelle, et j'espère que chacun de vous connaît son plan d'action. Sinon, je vais demander à M. Karim de nous partager le plan la dernière fois. M. Karim, vous êtes toujours avec nous? Oui, oui, Mina, oui, bien sûr. On peut partager le plan d'action de la dernière fois, s'il vous plaît. D'accord, d'accord. Donc, le plan d'action, c'est un plan d'un mois. Un mois, bravo, Ajnan, Zohra Gatli, c'est déjà fait, c'est bien. Je sais que la majorité, ils l'ont déjà, mais si jamais quelqu'un ne l'a pas encore, il vaut mieux l'imprimer et travailler sur ça. Donc, comme vous voyez, le plan d'action, il est partagé en 5 cases parce que parfois, on commence le mois le vendredi, la dernière semaine, les derniers jours de la semaine. Donc, on est parfois appelé à remplir la dernière case les derniers jours de la 5e semaine. Ça dépend. On a les jours, les dimanches, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi et samedi. Je vais vous montrer comment on va travailler sur son propre plan. Un plan d'action
اللي غادي نخدم عليه هاد le mois de décembre. Donc je vais mettre mon nom à moi parce que je travaille sur mon plan d'action. Juste après غادي نحط ليا un but. Alors le but اللي غادي نحط ليا c'est tout à fait normal. Le but ديال la carrière ولا ديال la position. إلا كنت ديستريبيتور واش غادي باغي نكون اكزيكوتيف، كنت اكزيكوتيف باغي نكون جاد بير لي انسي دو سويت. دونك كل واحد ولا بوزيسيون ديالو واشنو باغي يحقق في لا فين ديال هاد لو موا دو ديسمبر. اي بيان سور يا دي جون اللي غادي يكونوا خدامين على هاد لا بروموسيون اللي شرح مسيو كريم، هاد سافير سكسيس نحط سافير سكسيس. دونك هنا لو بوت دو شاكان دو نو il diffère. Alors, hadik fois par semaine, on a normalement, la base de données ديالي رانا حاطها في un bloc-notes. شنو هي la base de données ديالي أنا؟ هي la banque de noms. هما les connaissances que je connais. أنا la base de données ديالي تنحط لي je connais toutes mes connaissances ومني تنعرض عليهم ما تنعرضش عليهم باش يدخلوا، تنعرض لهم باش يحضروا ويعرفوني اشنو كندير، حيت اترافيغ هذوك لي زانفيتي عاد غادي تعزلوا تسيليكسيوناو اوتوماتيكمون شكون اللي غادي يدخلوا معكم، عاد غادي تسيليكسيوناو شكون اللي غادي يعجبهم غير البرودوي ويشري معكم البرودوي، وعاد غادي تسيليكسيوناو شكون الناس اللي غادي يعطيوكم دي ريفيرونس. دونك في هذيك انفيتي اشنو كديروا؟ تديروا لا ليست ديال لي زانفيتي كو فو فولي انفيتي في هاد لو موا دو ديسمبر. كتكتبوهم بلو كريون تا هما اكس ايغريك زد انسي دو سويت. لا ليست دو مي زانفيتي كيكونوا مكتوبين عندي وكنجي لو تابلو. Alors le tableau, qu'est-ce que je dois mettre? La première des choses à mettre في le tableau هما لي كاز كلهم ديال لي لندي et jeudi نكتب فيهم plan de rémunération PR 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 كاع لي لندي وكاع لي jeudi نحط فيهم plan de rémunération. وغادي نجي تحت من لندي الوغ لي زانفيتي ديالي كي غادي نحطهم انا غادي نحطهم نيميروتي. غادي نحط تحت من انفيتي نيميرو 1 مدام خديجه، نيميرو 2 مسيو محمد، نيميرو 3 مسيو جمال، نيميرو 4 مدام فاطمه، نيميرو 6 5 et ainsi de suite كنحطهم نيميروتي. وكنجي في لو لندي انا باغا نعرض على فاطمه وعلى محمد كنحط نيميرو 1 فاطمه، نيميرو 2 محمد، وتنحط هادوك 1 2 3 عندي في لو لندي. انا ديجا خصني يكون عندي واحد لورغانيزاسيون دو مون طرافاي. الا كنت باغي ان سيغتان نومبر دانفيتي في لا فين دو موا، انا بغيت ندير باغ اكزومبل 60 انفيتي في هاد لو موا دو ديسمبر. هاد 60 انفيتي اللي بغيت نديرهم في لو موا دو ديسمبر وعندي دو بريزونطاسيون دو بلان دو ريمونيراسيون بار سيمين، كنقسمهم. عندي شحال من سيمين؟ عندي 2 jours par semaine. 2 fois 4 ça fait 8. Donc 60 إلا درتها divisé par 8 غادا تعطيني لي زالونتور دو 7 à 8 personnes. نقولوا حنا كاع 8 personnes par semaine. Donc إلا كانت 8 personnes par semaine غنشوف une moyenne d'invités اللي خصني نعرض عليهم لي lundi et jeudi. وتنحط كيف ما قلت لكم جو بوز هادوك لي نيميرو ديال لي زانفيتي اللي عندي في لا ليست. غادي نحط لندي واللي غادي نحط جودي، ونحاول نحط هاد لي نيميرو غير في لا بروميير سيمين ولا ليست ديالي نخليها انتوشابل. بوركوا؟ باسكو il se peut très bien que les invités اللي حطيت لي لندي جاو 2 واحد ما جاش، وهذاك الواحد مني غادي ندير انا لو بلان دو ريمونيراسيون ديال لندي ما جانيش هذاك الواحد، غادي نحطو في لو جودي. avant de le mettre في لو جودي je dois بعدا savoir pourquoi هاد لا بيرسون ما جاتش، عرضت عليها وما جاتش. هنا كنرجع لي بازيك،
كنشوف كيفاش عرضت عليها وفوقاش عرضت عليها وكيفاش هضرت معها ونعرف لو بوركوا دي شوز علاش هاد لا بيرسون ما جاتش. الا هاد لا بيرسون elle s'est excusée, si elle s'est excusée, elle n'avait pas le temps ou جاها un empêchement, je la rappelle automatiquement pour jeudi. Le jeudi, bien sûr, نحطها عندي هي ou les autres invités que j'ai déjà prévu inviter le jeudi. Alors, كاين واحد لا remarque très importante. ملي كنبغيو نديرو l'invitation, انا je sais très bien que هضرات على مدام زينب plusieurs fois هي aussi العسري. Quand je veux faire mon invitation, ما غاديش نجي عند الناس ونقول لهم عرفتي بغيتكم ان شاء الله لو لاندي مع 20h30 تحضروا معنا لواحد quelque chose de très intéressant اللي عجبتني وبغيتكم تشوفوها نتوما. تشوفوها ماشي تدخلوا معايا تشوفوها. الا قالوا لي لا on n'a pas le temps le lundi à 20h30, قول لهم صافي y a pas de problème, ان شاء الله ملي تكون une autre présentation je vais vous rappeler. ما تقولش لهم راه عندنا chaque lundi ou chaque jeudi, donc chaque lundi ou chaque jeudi ça veut dire هاد la personne à chaque fois elle n'a pas le temps كتقول راه عندهم الاثنين خليه حتى الخميس الاخر خليه حتى الاثنين خليه حتى الخميس وكتبقى. Donc la personne qui va s'excuser pour ne pas elle n'a pas assisté le lundi, كتقول il y a pas de problème, si elle s'est excusée وخلي حتى نهار الاربعاء وعاد عاود عرض عليها بور جودي وكتحط هذيك الساعه في لاكاز ديال جودي مع لي زانفيتي كو tu dois inviter le jeudi. حنا عمرنا اللاندي عمرنا جودي. لو ماردي سي جو سوي ان ليدر عندي فورماسيون دي ليدر لو ماردي غادي نكتب فورماسيون دي ليدر pour les autres distributeurs c'est un jour off. Le mercredi عندنا formation produit غادي نكتب formation produit. Le vendredi off. Le samedi عندنا formation développement personnel ou la formation MLM, ça dépend de samedi اللي غادي نطيحوا فيه. et le dimanche راه عندنا off. donc déjà هاد لي كاز كنخليهم بهاد الطريقه وتنبقى نمانيبيليهم وحده وحده. كنجي لتحت لي بوت اللي عندي لتحت اغوش هنا كنحط عندي في لو بروميير نيميرو 1 كنحط عندي لو نومبر دانفيتي اللي بغيت نعرض عليه في لو موا اونتيي. ليكزامبل اللي خدينا قبيله خدينا ليكزامبل ديال 60 انفيتي كنحط 60 قدام انفيتي تنحط 60. هاد لي زانفيتي اللي غنعرض عليهم انا جو لي كوني اسي. دونك ديجا تتكون عندي انا اون ايدي على لي جون كي فون اتر بور هاد لو بيزنس ولي جون اللي غادي غير نعرض عليهم ماشي باش يدخلوا ولكن باش غير يتعرفوا على مون بيزنس ويتعرفوا على مون برودوي باش نبيع ليهم. ولي جون اللي غادي نعرض عليهم اللي تنقول هادو يقدروا ما يشريوش وما يدخلوش ولكن يعطيوني دي ريفيرونس. دونك مني كنجي لو نيميرو 2 كندير شحال من اسوسيي كيبان ليا غادي يدخل معايا في هاد لو نومبر دانفيتي اللي انا غنعرض عليهم في هاد الموضوع. وتنحط ان نومبر اللي انا اللي تيبان ليا 10 4 6 8 chacun de vous عنده فكره على parmi هادوك لي زانفيتي ديالو شحال من اسوسيي يقدر يكون عنده. نيميرو 3 في هادوك لي زاسوسيي كاينين الناس اللي انا عارفاهم الافونس ملي غادي يدخلوا اون فوا غادي اون فوا غادي نقاد الانسكريبسيون معاهم اوتوماتيكمون غادي ياخذوا لي باك ديالهم. دونك هنا كنهبط النيميرو 3 ديستريبيوتور وكندير لو نومبر دو بيرسون اللي يقدر عاوتاني في هذوك الناس يكونوا معايا اوتوماتيكمون ديستريبيوتور. الوغ ان اكزامبل جو فوا هنا في لو شات نحب نشوف مثال. كال اكزامبل لا اش من مثال بغيتي تشوفي؟ Si vous pouvez me répondre par chat s'il vous plaît. شنو هو ليكزامبل اللي بغيتو تشوفوا باش نعرف كيفاش نجاوبك؟
Alors, je continue. La personne qui veut un exemple, de quel exemple elle part? Alors, ما عرفتش شكون سبارك، ما عرفتش واش سيدة ولا سيد. أنا دابا تنشرح حيت ما غاديش نقدروا نعطيو ان اكزامبل بيان بريسي حيت بون حيت كل واحد يعطي واحد كيدير واحد لو بلان على حسب سون فريمون على حسب سا سيتوياسيون علي. وي مدام سناء الوفي. Oui, Madame Sana El-Wafi, est-ce que vous voulez poser une question? Ok, pas de problème. C'est une discussion entre vous. Alors, Anna, je continue. Je continue l'explication et après, أنا حيت كيف ما كنا قلت في الأول de préférence كل واحد فيكم غادي يكون حاط le plan d'action ديالو قدامه وأنا au fur et à mesure que j'explique, vous remplissez vos cases. Donc, c'est pour ça que je suis partie dès le début. Donc, Anna, pour moi, le cadre, il est déjà rempli tout le mois. Les lundis, PR, les mercredis, formation produit, les mardis, formation leader pour les leaders, les samedis, formation MLM au développement personnel, et c'est tout ce qu'il y a. Et les dimanches, mardi et vendredi pour tous les distributeurs, Rahawi. Les invités, vous allez les prendre vous-même et les mettre à côté. Et le nombre, les radines, le nombre, le contre-exemple, les canapés, un an. أنا عطيت 60 invités, عطيت une dizaine de sociétés, عطيت 6 distributeurs, mais c'est à vous de mettre en crayon ce que vous voulez réaliser le mois. Pour les démonstrations de produits, le cas d'Yanad al-Maghrib, les gens qui ont reçu déjà leurs produits et qui peuvent faire des démonstrations surtout avec Ejles ou le sérum ou la Flawless, surtout Ejles qui a un résultat sur place. C'est des démonstrations, la majorité des cas, qu'on dirait en groupe. Mais le problème de Corona, on ne peut pas vraiment être en groupe. Les gens qui peuvent le faire tout en étant en famille, ou qu'on aurait 3 personnes ou 2 personnes, ou dire la démonstration de l'Ejles, vraiment, ça rapporte beaucoup de résultats. Ça rapporte beaucoup de résultats. Donc, il y en a pour les gens qui optent pour cette façon de vendre, c'est une bonne chose. Le nombre de démonstrations le mois, tout en faisant une moyenne. Chaque semaine, il y a le vendredi khawi ou le dimanche khawi et on se voit entre familles ou des démonstrations. Exemple, مثلا غندير انا 4 ديال les démonstrations par mois. Donc 4 ديال les démonstrations par mois. C'est clair, chaque semaine, غادي ندير une démonstration mais avec 2 ou 3 personnes, les غادي نكون معاهم, par exemple. Alors, nous selon le numéro 5. Le numéro 5. Alors, le numéro 5, s'il vous plaît, les distributeurs, vous avez beaucoup d'avantages jeunesse globale. Vous avez beaucoup de choses qui vont vous aider à avoir des résultats. Il ne faut pas les négliger. Chacun de nous, chaque distributeur a un site dielo, un site à l'international, un site اللي غادي نعيط غير une personne غادي نعيط لهاد لا بيرسون وغنقول لها الله يخليك ها لو سيت ديالي عندي دي برودوي اكسترا وردينير بغيتك تدخلي تشوفيهم ولا تدخل تشوفهم ما غنخسر والو. ان سيت جو لو ديفوز الناس اللي كنعرفهم والناس يدخلوا يشوفوا لو سيت ويشوفوا لي برودوي
واللي عجبهم باغيين يشريو غاديين يشريو et vous êtes récompensé par une commission. علاش ما تنخدموش بهذه الطريقه surtout في هذه la période اللي on peut pas se déplacer, on peut pas vraiment faire beaucoup de choses مع le Covid. Donc au moins utilisez votre site et essayez de vendre à travers le site, pourquoi pas. وهنا les ventes اللي عندكم les buts site تتحطوا le montant des ventes que vous voulez faire faites le mois. وهنا je m'adresse aux gens qui sont à l'étranger, je m'adresse aussi aux gens qui sont au Maroc. Et même si vous n'avez pas de produit et si vous voulez le vendre par votre site aux gens qui sont à l'étranger, pourquoi pas. عطيهم le site ديالكم وهاد les personnes راه غادي يشريو من le site وغادي يطيحوا لكم نتوما لي كوميسيون ديالكم. زعما sincèrement le projet ou le business fait beaucoup de portes ouvertes ما تسدوا عليكم حتى شي باب. اي باب ديال الرزق اي باب ديال الربح نحلو عليا. ولي ميثود ils sont multiples. كاينين plusieurs méthodes في لي فونت ندير كاع لي ميثود اللي كاينين وكاع لي ميثود اللي يقدروا يوصلوني لان بون ريزولتا. نوصلوا لو نيميرو 6. alors numéro 6 حنا كتبنا فيه être exécutif. علاش كتبنا فيه être exécutif؟ pour nous le plan d'action يلاه ديروا un distributeur يلاه دخل. pour les gens qui sont déjà exécutifs غادي يحطوا être جاد. pour les gens qui sont déjà جاد غادي يحطوا ريوسهم être perd. واللي هما بيرل وباغيين يكونوا سفير غادي يحطوا سفير. donc il suffit de changer la position تمايا. ولتحت نيميرو 7 تنحط شحال من اكزيكوتيف بغيت يكون عندي في هذا لو موا ولا شحال ميم دو جاد الا بان ليا شي حد اللي غادي يقدر من السيمانه الاولى داخل تبارك الله اكزيكوتيف دغيا ودغيا يطلع جاد. ça dépend de vous, ça dépend de chacun de vous et sa position, chacun de vous le résultat qu'il veut faire, chacun de vous l'objectif اللي حاط لراسو, chacun le mois de décembre. Après, numéro 8. وهذه s'il vous plaît, il faut absolument chaque mois le mettre. Combien de dirhams je veux gagner. C'est-à-dire approximativement après هاد les buts اللي درت على شحال من اسوسي غادي يكون عندي وشحال من ديستريبيوتور وشحال من ديمونستراسيون غندير شحال ديال لي فونت اون درهم غادي ندير شحال من واحد غادي يكون عندي اكزيكوتيف. كي دي اكزيكوتيف راه $25 مينيموم في الواحد اللي غادا تطلع. كندير لو توتال ابروكسيماتيف ديال الفلوس اللي غادي نقدر نربح. هاد لو موا pour les gens qui vont travailler على هاد لا بروموسيون ديال سافير سكسيس $1000 بلس لي كوميسيون تبارك الله. ندير لو توتال ديال هاد الشيء ونحطو ليا فوالا دي dirhams que je veux gagner. حيت لو بلان d'action c'est un plan اللي تنحط لراسي ce que je veux faire, ce que je veux vraiment, à quoi je veux arriver. كنحطها ومني تنحط هذاك لو شيفر تحت منها تندير à travers هاد les dirhams que je vais gagner, je voudrais économiser une partie d'argent اللي تنحطها حتى هي en chiffres. Soyez sûr et certain que si vous travaillez de cette manière-là, les buts ديالكم, le souhait ديالكم تحطوه noir sur blanc sur un plan d'action avec des chiffres, avec des vœux que vous souhaitez de l'intérieur. نفكركم في la formation اللي تبارك الله درنا البارح مع السي العياشي qui est très intéressante. Vous êtes sûr et certain que vous aurez une énergie spéciale اللي غادي تخليكم تمشيو vers l'avant sans retourner en arrière. Et c'est très important parce que quand vous déposez tout ça noir sur blanc, vous êtes en train de parler à votre cerveau qui va vraiment vous suivre et qui va essayer de vous motiver avec تبارك une تنقول انا ديما ديك لا مونتاليتي بوزيتيف اللي كتخليكم تعطيكم واحد الجهد اللي كتزيدوا به القدام sans revenir en arrière. Et bien sûr numéro 10,
تنحط لراسي le cadeau personnel que je veux, voilà, que je veux m'acheter si jamais je reçois هاد les dirhams et si jamais j'accomplis هاد les buts ديالي وكنحط ليا لو كادو بيرسونيل. الله يجعلني هاد لو كادو بيرسونيل نفكر غير في ان كيلكو شوز ديال 200 درهم ولا ديال 500 درهم ولا ديال 100 درهم ولا ديال 1000 درهم ونحط داك الكادو بيرسونيل اللي انا شهوتي فيه واللي بغيتو نوصل ليه بهاد لي كوميسيون اللي غادي يدخلوا. الوغ كملت هاد الشيء عمرتو قديتو لي بوت اللي كاينين ادغوات هادوك سي دي بوت رياليزي. لي بوت رياليزي ما تنشوفوهمش دابا، تنخدموش عليهم دابا، تنخدموا عليهم فوقاش في لا فين دو موا. ملي كتجي لا فين دو موا ولا اون سيمين افون لا فين دو موا، انا حيت كنبقى غاديه بشاك سيمين كندير واحد لو كونط روندو ديال لا سيمين ديالي اشنو درت فيها. هاد لا سيمين جافي بريفي طون دانفيتي، جاو كثر مرحبا سي اون بلو فالو، جاو قل نو بوركوا جاو قل. وهادوك اللي جاو قل الا كنت انا دايره وي انفيتي باغ سيمين وجاوني قل غادي نحاول جو دوا اسيي دو مو راترابي لا دوزيام سيمين. كانوا خاصني دوز انفيتي نقول تيان دونك هاد لا سيمين ما خصنيش 8 خصني نجيب 12 باش نطيح في داكشي اللي باغا في لو موا. كنبقى شاك سيمين كنقاد اموري وتندير واحد لو كونستا دي شوز وتنشوف لا مانيير باش خدمت وداكشي الريزولطا اللي وصلت ليها في لا سيمين باش نعرف راسي ديك لا كادونس ولا لو ريتم دو طرافاي اللي غادا بيه واش هو هذاك ولا خصني ناكسيليري ولا خصني نمشي نيت بلا ميم لو ميم ريتم راه سي بيان ولا رانا مشيت بجد وفت داكشي اللي كان خصني نفوتو. اي سي اكستراوردينير. سي تري امبورطون chaque semaine le dimanche ندير لا ميزاجور ديال لا سيمين ديالي وندير بحال كندير ان بي في وكنشوف شنو درت شنو كيفاش خدمت وشنو هو لو ريزولطا اللي تعطاني باش نعرف شنو غادي ندير لا سيمين دابخي. هذا ملي كنكون كنخدم على لو بلان داكسيون لراسي انا بوغ موا ميم. ساليت لو بلان داكسيون ديالي انا درت ما بروبر بلانيفيكاسيون خدمت عليها. تنشوف حاجه اخرى كنشوف الا عندي ان جروب دو بيرسون عندي اون اورغانيزاسيون عندي اون ايكيب ديالي كيفاش غادي نخدم معاها لي بلان داكسيون ديالها. هنا كنشوف كل واحد كنشدو بيرسونيلمون كل واحد كنشدو وكنخدم معاه لو بلان داكسيون ديالو. كنشوف معاه لا ليست ديال لي زانفيتي ديالو ولا لا باز دو دوني ديالو ولا لا بانك دو نون كيف ما كنقولوا حنا وكنبدا نديكورتيكي معاه الناس اللي حاطهم في لا باز دو دوني. هادي شكون هذا شكون هادي من لا فامي هادي اون امي هادو دي فوازا اي انسي دو سويت. وكنحاول نعرف مع لا بيرسون اللي معايا في ليكيب لي زانفيتي ديالها شكون هما. مني كتقول لي نهار الاثنين بغيت نعرض على وفاء تنعرف معها هاد وفاء شكون هي وشنو كدير. باغا نعرض على جمال حتى هي نعرف اش كدير. وتنبدا انا كان اوريونتي في لو ديستريبيوتور اللي معايا في ليكيب على شكون خصو يحط الاثنين وشكون يحط الخميس وشكون مع بمن يبدا وبمن ياخر. علاش؟ باسكو لا لي جون كو tu es en train دابا لو بلان داكسيون اللي جالس كتخدم به انت راه ماشي ديالك، لي زانفيتي ماشي ديالك، لي كونيسونس ماشي ديالك. دونك هذيك لا بيرسون اللي كتخدم معها لو بلان داكسيون ديالها خصك تعرف هاد الناس اللي غادا تعرض عليهم شكون هما وشنو كيديروا pour l'orienter à faire une très bonne invitation. مني كدير معها البلان داكسيون خاص يبقى عندك ان كونتاكت كونتينيو mais vraiment continu avec des appels téléphoniques. Exemple,
دويتي معاها على 3 personnes qu'elle va inviter le lundi. Le dimanche à 17h, allô, ça va, comment tu vas, كل شي بخير. ما ننساوش عرضتي على فلان، سناء عرضتي على جمال، عرضتي على محمد، الناس اللي غتعرضي عليهم تقول باقي يقول لها عرضي عليهم دابا سي لو مومون باش تعرضي عليهم بوغ لاندي، وباش ما كان غنعاود نعيط لك من بعد باش تقولي لي اشنو قالوا لك. Est-ce qu'ils ont confirmé l'invitation ولا لا؟ كتعطي هذاك الساعة المكانة وكتعاود تعيط باش كتشوف هذيك السيدة ولا هذاك السيد واش عرض واشنو قالوا ليه رد الفعل. إلا قال لك رد الفعل ديالهم c'était bon, ils ont confirmé l'invitation, c'est une bonne chose. Et إلا كانت لا réponse على حسب لا réponse لا قالوا لي ما عندناش الوقت، فلان قال لي de quoi il s'agit وبقى تيبحث فيا وبغى يعرف exactement de quoi il s'agit، ديك الساعة ça dépend de chaque réponse وانت كيفاش غادي تجاوب معها مع le distributeur ديالك. La compagnie téléphonique اللي خصنا نديرو مع les distributeurs ديالنا elle est fondamentale dans la mesure où كتبقى انت مع ليكيب ديالك دائما غادي معاها دائما كتكون غادي معاها في اي بادر لو ديستريبيوتور ديالك اللي معاك في ليكيب، اي حاجه دارها انت كتكون غادي معاه فيها وكتكون au courant de tout ce qu'il fait, de tout son travail باش كتمشي معاه بهاد الخطوه خطوه وسوا سور اي سيرتان الا مشيتي معاه هكا خطوه خطوه حتى هاد لا بيرسون مني غادا دير اون بيرسون ولا دو غتمشي دو لا ميم مانيير. وهنا باش كتكون كنديرو دوك لي بازيك ديال ابروندر انسيني اي ديليغي سي تري امبورطون. il faut enseigner les distributeurs ديالنا de vraiment être à l'heure, d'être ponctuel. مني كنشرح لهم بلا باغي يعرضوا نهار الاثنين ونهار الخميس، الا قالوا للناس يجيو مع 8:30 ما فيها باس يجيو هما مع 8:03 ولا 8:25 يكونوا ديجا على لافونس كاينين وكيتسناو لي زانفيتي ديالهم، غير يشوفوا لي زانفيتي ديالهم دخلوا يرحبوا بهم bienvenue monsieur فلان bienvenue madame فلانه. دونك هادوك اللي عندي انايا حطاهم عندي في كوم انفيتي في لو لاندي رانا راده معاهم البال لو لاندي نشوفهم واش وصلوا. Et bien sûr هادشي je suis en train d'enseigner à mon équipe de faire la même chose où je dois contrôler si c'est fait ou non. C'est très important. هادو c'est des points اللي تيبانوا لينا زعما c'est quelque chose de négligeable ولكن هما il faut pas qu'il soit vraiment négligé. Un autre point, les invités ديال mes distributeurs اللي انا ديكورتيكيت معاها لا ليست ديال لي زانفيتي. انا كنخدم مع مون ديستريبيوتور وديجا عاود ليا على لي زانفيتي ديالو ديال الاثنين. هاد لي زانفيتي ديالو ديال الاثنين اللي عاود ليا عليهم وسولت عليهم جي بوزي با مال دو كيسيون عليهم سي تو افي نورمال تجيني القضيه سهله ندير معاهم ان سويفي. Pourquoi? Parce que une fois كنكملوا le plan de rémunération, le plan de rémunération on peut pas tout expliquer. Le plan de rémunération فيه 1 heure, il ne doit pas dépasser 1 heure. سنعطيو فيه un aperçu على les produits وكنعطيو فيه une idée enfin plus ou moins détaillée ديال le business. Mais il a بقينا في l'explication très bien détaillée راه غنبقاو 3 سوايع ولا 4 سوايع. Donc c'est pour ça que la personne اللي كتعطي la présentation, le plan de rémunération, تيقول لكم تيقول les invités, voyez avec vous les gens qui vous ont invité, si vous avez d'autres questions à poser, posez-les. Il se peut très bien que هذيك la personne اللي عارضه باقي ما عارفاش بزاف يلاه داخله. دونك انت كوم ابلاين ديالها ولا انت كوم ليدر ديالها هادوك لي زانفيتي ديالها اللي هضرتي ليها عليهم هضرتي معاها عليهم
كتجيك فاسيل لا كومونيكاسيون معاهم حيت ديجا خديتي عليهم فكره دو ا زد من عند لو ديستريبيوتور ديالك. دونك ملي كتكون انت حاضر تتسال لا بريزونطاسيون، ديك الساعه كيكون ان كونتاكت ديريكت، با فورسيمون باغ زوم، باغ واتساب ولا ابيل كاع نورمال، تتعيط لهذيك لا بيرسون الا كانت انتريسي، سي لا دوطر كيسيون ا بوزي. وهنا tu commences à assister, tu assistes ton distributeur, tu l'assistes في الحوايج اللي باقي هو ما تيعرفش، tu l'assistes في les réponses اللي غادي تجاوب على les questions qui sont posées. C'est très important d'être vraiment derrière vos distributeurs. هنا غادي نوصل، غادي نديفي شي شويه حيت هاد لو بلان داكسيون ملي كتخدموا مع لي ديستريبيوتور ديالك وكتحط لهم لي فورماسيون، كتحط لهم لا فورماسيون دو برودوي ديال ميركودي، il faut toujours veiller sur eux pour comment ما فيها باس كتبقى واحد 30 مينوت على قبل لا فورماسيون لا 30 مينوت على قبل لو بلان دو ريمونيراسيون، ما فيها باس un appel téléphonique ولا un petit message. on est prêt pour كتعاود تفكر الديستريبيوتور ديالك بلا راه كاينه لا فورماسيون ا تيلور ولا راه كاين بلان دو ريمونيراسيون ا تيلور. نص ساعه كتفكر هذاك لي ديستريبيوتور ديال ليكيب ديالك كوم كوا راه 20h30 قربات باش يكونوا موجودين ويكونوا بونكتويل. غادي نشوفوا لي le travail pratique avec notre équipe, Inch'Allah, une autre formation bien détaillée de comment travailler avec son organisation. وغادي نرجع دابا le plan d'action. Alors, le plan d'action, ملي كنديرو مع les distributeurs ديالي, il faut que je fasse une photocopie de chaque plan d'action ديال mes distributeurs. Supposons عندي 5 distributeurs في l'équipe ديالي، كل واحد قد يسمع le plan d'action en fonction de ses propres buts à lui مع les invités ديالو هو. كنسالي كندير une copie تبقى عند la personne، une copie تبقى عندي أنا. علاش كتبقى عندي هاد la copie؟ باش كنبقى دايرة le suivi مع chacun de mes distributeurs. وكنبقاو نهضروا ملي كنكون انا شاده لو بلان داكسيون ديالها قدامي، تنعيط ليها وتنهضر معاها وتنخدم معاها لو بلان داكسيون تاك سيمين، تنبدل معاها سكي نا با ايتي رياليزي لندي، لي زانفيتي اللي ما جاوش لندي اللي خصهم يكونوا جودي، وكنبقى غادي معاها هكا. هادوك لي بلان داكسيون اللي كنجمع عندي مني كندخل لا 3 سيمين دو موا، وهنا تيولي واحد لو ريتم، تتولي بحال داك لو كيلومتر اكسترا ديال الناس اللي كيديروا لا كورس، ملي كيبقى يجري غادي بلو ميم ريتم وغادي بشويه بشويه، ملي كيقرب لاغيفي تيدير واحد الجريه، وهذاك اللي تيدير داك لو كيلومتر اكسترا هو اللي كيكون داخل يقدر يدخل هو لو بروميي على الاخرين اللي كانوا قدامه. حنا بوغ نو لا 3 سيمين هي اللي كتخلينا كنقربوا لاغيفي. ملي كتخلينا كنقربوا لاغيفي كيس كون دوا فير؟ خصنا نديرو لو كونستا دي شوز ديال لي 3 سيمين اللي درنا، شنو هو لو طرافاي كنا رياليزي في لي 3 سيمين، واشنو باقي لينا لا فان ديال لو موا. وفي هذيك لا ديرنيير سيمين، والناس اللي كانوا معايا في لونسيان ام ال ام راه عارفينها، داك لي ريزولطا اللي كانوا كيداروا تبارك الله، كانوا كيداروا دي ريزولطا ديال اون سيمين كيضربوا 3 سيمين كاملين فوا 2 ولا فوا 3. غادي تقولوا لي كومون سا سباس؟ اي بان باسكو تو سامبلومون لو كيلومتر اكسترا كتهز كاع الانرجي ديالك وكديرها باش كتمشي تجري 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 باش تدخل حتى لو بروميي. هذيك لا ديرنيير سيمين ديال لو موا كيتقاتل عليها الواحد بواحد الانرجي تيلمون بوزيتيف وبواحد لا بسيكولوجي اللي كتكون عندك غانيونت، وبتو لي زاتو اللي عندك واللي كيخليوك تخدم بواحد لا كادونس بواحد لو ريتم انكرويابل اللي كيخليك توصل لو ريزولتا فولي ولو بوت ديالك. وهذا الشيء شفنا غير لو موا ديرني
فاش كانت ديك بون ماشي لو موا ديرني ديال اكزيكوتيف مي ملي كانت هذيك لا بروموسيون ديال إليت تبارك الله شفنا الناس في لا ديرنيير سيمين داروا واحد لو با جيون اون فريمون اون افون وصلوا لدي بوزيسيون اللي وصل جاد واللي وصل بير واللي وصل اكزيكوتيف الا ما كناش كنديروا هاد الوقفه باش نشوفوا ريوسنا فين وصلنا واشنو درنا واشنو اللي باقي لينا وما بقى لينا والو غير اون سيمين ما يمكنش لينا نديروا واحد الجهد وهذاك الشيء راح يسي بسيشيك. نرجعوا لا فورماسيون ديال البارح حيت باسكو كون tu veux tu désires la chose et tu désires arriver à tes buts راه ليموسيون انترن وهذا كلشي كيتجمع واللي كيعطيك واحد لو كو دو بوس اون افون اللي تيخليك فريمون دير ان ريزولتا mieux que les résultats précédents ديال les 3 semaines. مني كتجمع كتكمل. حنا هضرنا دابا على لو بلان داكسيون ديالك درتي بيرسونيل درتي لي بلان داكسيون ديال ليكيب ديالك كامله يا 2 يا 5 يا 10 درتي دي فوتوكوبي ديال لي بلان داكسيون ديال ليكيب ديالك كامله ديك الساعه كديروا واحد لو بوت ولا واحد لوبجيكتيف دو جروب. هادي elle est vraiment extraordinaire dans la mesure où كديروا ان اوبجيكتيف. وهنا ملي كتكون ديك لا كونكورونس سين سوبوزون انا كنعطي نيمبورت كال اكزامبل كاينه مدام حياه بوخريس مع ليكيب ديالها كاينه مدام غيتا مع ليكيب ديالها مدام نعيمه زهر مع ليكيب ديالها مدام امل مع ليكيب ديالها مدام قيوح كل واحد عنده ليكيب ديالو. الوغ مني كدير ان اوبجيكتيف جماعي واحد الهدف جماعي ديال لو جروب ديالك ديال ليكيب ديالك كتخدم عليها en fonction bien sûr des plans d'action اللي محطوطين كلشي محطوط قدام عينك. وهنا جو m'adresse spécialement aux leaders s'il vous plaît les leaders votre plan d'action ها هو قدامك. حط لراسك انت ان اوبجيكتيف حط قدامك لي بلان داكسيون ديال ليكيب ديالك كتشوف لي زوبجيكتيف ديالهم كاملين كتزيد هاد لي زوبجيكتيف وهاد لي بيت على لو بيت ديالك وتتحط ليك انت كتحط لك ان اوبجيكتيف ديال ليكيب ديالك اللي بيان سور tu intègres ton équipe في la réalisation ديال داك لوبجيكتيف. ومني كتانتيغري وليداتك في لوبجيكتيف فينال ديالكم ديال لو جروب باش تكونوا احسن من لي زوطخ جروب. جو بارل توجور دو لا كونكورونس سين احسن منهم pourquoi pas ونتقاتلوا et que le meilleur gagne avec toujours le respect mutuel et la concurrence saine. ومني كنحطوا لينا ان اوبجيكتيف ديكيب كنحطوا لينا حتى هي ان كادو ديكيب. اكزامبل ان شاء الله لا فان ديسمبر الى كل شيء بون سي فري كو سفير باين اللي غادي يقدر يخدم عليه وباين اللي ما يقدرش يخدم عليه ولكن انا عندي 2 ديستريبيوتور ولا 3 اللي باغيين يطلعوا اكزيكوتيف عندي 4 لي زاسوسي باغيين يطلعوا دي ديستريبيوتور عندي دي زيكزيكوتيف اللي باغيين يطلعوا جاد ونحط هذا غنديروا واحد الخرجه. بون سي فري مع كوفيد ما كاين سافير مي حنا كنا كنديروا دي سورتي باغ اكزامبل كنا دي سورتي غير في لا ريجيون ديال كازا ان ديمانش كنهزوا وليداتنا كنهزوا لي ماما كنهزوا لا فامي كنا كنورغانيزيو دي سورتي باغي في لا فوغي فهذا دي سورتي زوينين اللي كانوا زعما تيعطيونا واحد كو دو بوش اكستراوردينير. Pour l'instant on peut pas le faire mais on peut s'organiser في d'autres choses اللي يكون غير ان كادو ديالنا كاملين ولا ليدر لو ليدر اللي تيكون اون تيت يتكلف ياخذ دي كادو pour tout le groupe بواحد لو سيني ديال لو جروب ديالكم. je ne sais pas moi n'importe je dis n'importe quoi. كنا حنا كنديروا دي فولار دي كرافات كنا كنكومونديو دي شوز pour l'équipe اللي كيكون عندها متميزها وهذا et c'est des choses اللي كيداروا حتى هما pour باش كنديروا ديك الملحه في الطعام كيف كنقولوا حنا اللي كتخلي لوني دو غاني. حيت le but dans tout ça c'est de vraiment de donner واحد
ديغوستي داك لا ريوسيت وكتكون كتخدم عليها بواحد الحلاوه ديالها وما كتحسش بالعيا وما كتحسش بداك الشيء اللي كدير بالخدمه اللي كدير. اي سي تري امبورطون باسكو تيبان لك لوبجيكتيف ديالك حاطو قدامك وباغي تخدم عليه وهو اللي كيخليك تخدم عليه بهذا ديالها. دونك une idée générale اللي عطيتكم على لو بلان داكسيون بيرسونيل ولو بلان داكسيون ديال ليكيب وعلى لي بوت بيرسونيل ولي بوت ديال ليكيب ديالكم وسورتو اون ديرنيي ليو كيف ما قلت لكم ان اوبجيكتيف ديكيب ان اوبجيكتيف ديال تو لو جروب اللي تيخليكم تخدموا تديروا داك الخدمه ديال ليكيب اون جينيرال ou soyez sûr et certain ملي كتطلعوا كلكم un très bon résultat. Donc j'ai terminé, j'espère que j'étais claire et nette et qu'il n'y a pas de choses qui sont vraiment ambiguës, mais ça n'empêche, si vous avez des questions à poser, مرحبا بكم, je demande à Si Karim d'ouvrir les micros pour les questions. Vraiment, Amina. Oui, Karim. c'est déjà fait. Donc, les distributeurs, si vous avez des questions, si vous avez besoin d'autres éclaircissements sur le plan d'action. Merci, Lalla Asma. Merci, Lalla Rahma. Merci, Lalla Naïma. Merci à vous, merci à tout le monde. Merci, Lalla Hala. Ben, j'espère que j'étais claire sur le plan d'action. Et justement, il faut déjà l'établir. Normalement, on est déjà à 5 du mois. Donc, merci, Mama Tizenouba. Merci pour vous. Merci, Baba Zdo. Merci. الله يبارك فيك. لالا أسماء متقلي. Vous avez une question? Merci لالا حياة. Alors, pas de question? السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام لي ميور. تبارك الله عليكم، ما شاء الله عليكم. فيليستاسيون بنياتي حفيدتي بليطو. لالا امينه ما شاء الله عليك، دائما توجور داكشي اللي ولفنا والزياده ان شاء الله. ان غون ليدر اللي كناخذوا من التجربه ديالها لو ماكسيموم. سي نوتر مامون كاملين الحمد لله في اكس ام ال ام. شاءت الاقدار غادي ندلعوها اليوم، غادي تولي الحفيده ديالنا. مرحبا بك. دونك مدام امينه جي ان كيستيون. Supposons que أنا خدمت مع لو ليدر ديالي بلان داكسيون bien détaillé بلا فاصون اللي شرحتي قبيله، مي توجور اترافير هادوك لي زونغاجمون اللي كندير مع لو ليدر ديالي جي ان بروبليم دانفيتاسيون. دونك جي بوكو دامي كنعطي لانفيتاسيون، مي جو بونس كو كاينه اون فاي او نيفو ديال لانفيتاسيون. دون في هذا لو سونس هذا شنو خصني ندير؟ واش نواجه لو ليدر ديالي لونيتي سانسيريتي نقول له فوالا راه كاينه اون فاي، جي بوكو دامي تو سا، مي ملي كنهضر عليهم ما كيحضروش، اولا شنو غندير؟ سي تري بيان لا ريبونس، مي جيمري بيان نسمع منك بور ترانسمي هذا الميساج لي ديستريبيوتور. ميرسي بوكو. داكور، الله يبارك فيك جدو. الوغ اون جينيرال حنا كنرجعوا دائما لي بازيك اللي تنعرفوهم واللي خدمناهم بليزيور فوا مع لي ديستريبيوتور. لي بازيك هما لي بيليي دو بيزنس. لي بازيك هما السواري ديال لو بيزنس ديالنا، وهاد السواري هما اللي خصهم يكونوا دائما شادين مزيان وصحاح باش هذاك لو طوا السقف
يكون شات هو مزيان واللي جاي يطلع الفوق. اوكي دونك اشنو هما هاد لي بازيك هما داك لو شيما ديال انفيتاسيون خدمناه بليزيور فوا. انفيتاسيون بلان دو ريمونيراسيون من بعدو entretien suivi et accomplissement. Alors هاد l'ouverture ديال حيت لو بيزنس ديالنا شنو هو لو موتور ديالو؟ لو موتور ديالو هو الانفيتاسيون. الا ما كانتش الانفيتاسيون راه بحال الا شاد شي طوموبيل وحاطها ساكته ما مديماريهاش ومخليها واقفه. الانفيتاسيون هي اللي غتبيع منها، الانفيتاسيون هي اللي غادي يدخلوا معك دي ديستريبيتور منها، الانفيتاسيون هي اللي غدير لك الاشهار البيزنس ديالك، الانفيتاسيون هي اللي غتاخذ منها دي ريفيرونس الا ما دخلوش هذوك الناس. دونك الانفيتاسيون خصها تكون في لو كا كيف ما قال سي العسري درتي ان بلان داكسيون ودرتي ان سيغتان نومبر دانفيتي وما جاوش هذوك لي زانفيتي كاملين. هنا تترجع الكومون انفيتي، كومون جي انفيتي، فوقاش عرضت على هاد الناس. راه دايوغ في الانفيتاسيون راه درنا لو كومون لو كون لو او. دونك هادشي كلشي كندوز عليه، الا ما كنتش عارفه نشوفو مع مون ليدر. الله يخليك انا كنت جافي بريفي 10 انفيتي ولا 12 انفيتي ولا 8 انفيتي في هاد لا سيمين، جاوني غير جوج ولا ما جاني حتى شي حد. بوركوا؟ بغيت نعرف علاش. هذاك لو ليدر اللي معاك الا كان حتى هو تيعرف بيان سور، حيت دابا باغفوا اون طومب سور دي جون اللي تيديروا اون ايكيب تبارك الله عليهم في لو ديبي ديالهم، يلاه داخلين يلاه بداو البيزنس وتيتلاقاو تبارك الله مع اون ايكيب اللي دخلات معاهم وتيكونوا هما باقيين محتاجين مازال بوكو دو شوز. دونك هذاك لو ليدر ولا هذاك لا بلاين ديالك كيرجع الا ما كانش هو عارف كيرجع اللي فوق منه، وإلا ما كانش عارف يرجع اللي فوق منه. ليسونسيال هذيك لا بيرسون اللي كدير لانفيتاسيون وما تيجيوهاش الناس، سي تو افي نورمال. elle doit savoir ou elle doit comprendre le pourquoi des choses. و pour comprendre pourquoi هاد les invités ما كيجيوش، كيف ما قلت لكم كنرجعوا لي comment elle a invité, qu'est-ce qu'elle a dit et qu'est-ce qu'il n'a pas dit, quand est-ce qu'elle a invité, في le moment elle est-ce qu'elle a invité la veille ولا عرضها السيمانه قبل، لي سيركونستانس ديال لانفيتاسيون كيفاش دارت وشكون هاد الناس اللي عرضات عليهم وكيفاش عرضات عليهم. مني كتدخل معاها في لانفيتاسيون بهذا الشكل سي سور اي سيغتان كتبان لك لا فاي فين كاينه، سي كلير تتبان لك لا فاي فين كاينه وتيبان لك لانفيتاسيون اللي درتي كيفاش درتيها وعلاش هاد الناس ما جاوش، سي سور اي سيغتان. دونك مرجعوا الله يخليكم دائما لي بازيك لي بازيك لي بازيك لي بازيك لي بازيك. l'ouverture c'est le moteur du business, c'est l'invitation. Deuxièmement le plan de rémunération, الحضور, l'assistance, le plan de rémunération. Troisièmement le suivi مع هاد الناس ملي تيحضروا خصنا نديروا معاهم ان suivi باش نشوفوهم شنو qu'est-ce qu'ils en pensent. Et quatrièmement ملي كيكون l'accomplissement هنا كنبداو les autres basiques ديال apprendre, enseigner, déléguer et contrôler. Mais l'invitation c'est العسري. Donc je vous réponds pour répondre à tout le monde. Si on n'invite pas bien خصنا نعرفوا le pourquoi des choses. هما هادو اللي قلت لك خصك تدخل في l'invitation وتعرف راسك كيفاش عرضتي، اشنو قلتي اش ما قلتيش. خصك تعرف حتى لا مانيير باش عرضتي. لا مانيير ماشي هما لي بارول. لا مانيير سي كو تصور واحد كيدير واحد لانفيتاسيون انتوزياست، حيت tu dois susciter la curiosité ديال لانفيتي ديالك. عرفتي غدا الاثنين شنو انا باغا نعرض اليوم الحد غنعرض الاثنين، غدا الاثنين ان شاء الله مع 8:30 اش عندك ما دير. تتقول لي هذيك لا بيرسون با نورمالمون جو سوي ا لا ميزون جو سوي شي موا جو ني ريان ا فير، بغيتك مع 8:30 تكون موجود ليا بوغ عندي لك شي حاجه اكسترا اوردينير اللي غادي تشوفها معايا مع 8:30. غادي نعطيك ساعه قبل مع ديك 7:30 غنصيفط لك لو لين باش تدخل. علاش كنديروا ساعه ولا نص ساعه؟ حيت انا ملي كنعرض على هاد لا بيرسون وكتبقى تسولني علاش وكيفاش وهذا كلشي غتشوفيه غدا هذيك لا بيرسون دوما ان شاء الله غادي تعرف هاد الشيء. اي تو فا با ريغريتي هاد الساعه اللي دوزتيها معايا.
ملي غادي نهضر انا بواحد لو طون وبواحد الحماس وبواحد لا بوزيتيفيتي، راه كاينين غير باغ كيوريوزيتي غادي يقول لك غادي نشوف انا هذا الانسان اللي عرض عليا اشنو عنده كاع ما يتشاف مع 8 وما كنصيفط له ليه انت كتبقى بريسك واحد نص ساعه ولا ساعه د المكانه لديك 8 ونص، ومنين صيفط له ليه نعيط لا بيرسون نقول لها واش وصلها له ليه ونوريها شنو خصها دير. اي بيان سور لانفيتي الا ما كانش عنده زوم نقول ليه دير انستالي ديجا لو زوم، وهاد المسائل كلها خصها تكون او بريالابل. ولكن كيف ما قلت لكم لا مانيير دو بارلي لا مانيير دو فير اون انفيتاسيون. نضحككم شي شويه. سيبوزون عندك شي عرس، عندك شي مناسبه الله يجيب العراس بعد هاد كوفيد، وبغيتي تعرض على شي حد اللي بغيتي هو اللي بده يحضر معك في هذيك المناسبه. لا مانيير باش كتعرض على هاد لا بيرسون، واش كتعرفوا كيفاش كنعرضوا على على اون بيرسون اللي بغيناها تحضر معنا، تجي عندها وتقول لها شوفي فلانه عندي المناسبه الفلان فلانيه نهار السبت، خلي خوي لي السبت، ما تقولي لي لا غدا هنا ولا غدا هنا، اوبليغاتوارمون خصك تحضري معايا لعراتي، هذيك العراضه اللي عندك بو امبورط انيفرسير عرس انا بو امبورط. واش كتحسوا بريوسكم كيفاش كتعرضوا على ديك لا بيرسون اللي بغيتوها تحضر، وراه بحال هكاك خصكم تعرضوا، ماشي بديك الطريقه اللي ديال شي حد بغيت غير ندوز عليه العراضه انا ما بغيتوش يحضر ولكن انا بغيت ندوزها عليه. لا مانيير باش غادي نهضر بواحد لو طون نازل وبارد. ايوا غدا ان شاء الله راه بغيتك تكون معايا مع 8 ونص لاش. ايوا المهم انا نحس براسي كيفاش كنهضر نغوت ونطلع لا فوا ديالي ونخرج داك الانرجي ديالي ونخدم شويه داك السيرفو ديالي ديال البارح باش يخرج ليا الانرجي بوزيتيف باش هذيك الانرجي توصل لمون انفيتي ومون انفيتي يحضر معايا. سي كلير نيت. دونك اون غرو سي العسري هذه هي لا ريبونس ا فوتر كيستيون سي جامي اون نا با دانفيتي. Allô. Pardon, Madame Madame Asma. Amina. Oui. Je peux? Oui, c'est العسري حيت Madame Asma voulait intervenir. Oui, c'est assez. D'accord, هي الأولى تفضل. غير كونسيرنو باش نكملوا لا كيستيون مي تفضلي مدام أسماء تفضلي. Non, non, c'est bon, monsieur Lassé, vous pouvez continuer. Merci, c'est gentil, Madame Asma. Alors, durant l'invitation, toujours, Madame Amina, احنا كنعرفوا باللي كاينين دي choses à dire et des choses à ne pas dire. هذه راه غتكون في التيم ديال l'invitation. كاين دي choses à éviter و toujours كاين le pourquoi des choses. علاش غنقولوا علاش ما غاش نقولوا. مي انا بغيت كاضافه اللي قلتيها مدام امينه كو ملي كنديروا البلان داكسيون سورتو ان نوفو ديستريبيتور دائما خاصنا نديروا معاه واحد لو سويفي توتال سورتو لي دو جور الاولين لي دو سيمين اي لي دو موا. هذه سي اون ريغل الا كنت ان ليدر وعرفت نطبقها مع لي ديستريبيتور ديالي. بوركوا باسكو الا كنهضر على دو جور يقدر يدير دي فاي في لافيتاسيون سيرتو حنا اون انفيت لاندي اي جودي. دونك انا غندير معاه لا بلان داكسيون سي نورمال غندير معاه ديمونش باش يبريباري الناس ديالو ولا سامدي بريباري لي زانفيتي ديالو لاندي. دونك الا لاندي ما حاضريش اوبليغاتوار سي افون جودي نتلاقى معاه نشوف يمكن كاينه اون فاي في لانفيتاسيون تو سا بور كوريجي الخطوط الى كامل. سي كلير مدام امينه؟ Merci. Oui, c'est ça, c'est ce que j'ai expliqué. Exactement. Merci. Merci à vous. Lala Asma, on vous écoute. Oui, Madame Seyad. Oui, Lala. Allô? Oui, bonsoir, Madame. Bonsoir tout le monde. Bonsoir. Premièrement, je vous félicite, Madame, pour cette excellente présentation. Je veux dire juste un truc, c'est que ce plan d'action, ça sera un bon utile pour planifier même les résolutions de 2021, c'est-à-dire nos résolutions de 2021. Et on aimerait bien d'avoir un agenda personnalisé du groupe Global Jeunesse du Maroc avec le logo avec notre logo. Voilà. Bon, c'est l'idée de Madame Farhan. J'ai piqué son idée. Oui, c'est une très bonne idée, pourquoi pas. L'idée de Madame Farhan.
Madame Fatima. Là, c'est une bonne idée que ça soit de vous, de Madame Farhan, tabarakallah. Tu sais quand les idées les jouent de part et d'autre, c'est ce qui fait le charme ou le bouquet de la réussite ديالنا كاملين tabarakallah. Chacun de nous a une petite valeur ajoutée اللي كيزيد والensemble هو اللي غادي يعطي un bon résultat l'équipe كاملة ديال le Maroc. Je crois Asma, Inch'Allah, une fois يتحل le bureau, on va faire beaucoup de choses. Oui, bien sûr. Parce qu'une fois غادي يكون le bureau, غادي يكونوا كاع les outils de travail ديال l'administration كاين وهذا غادي يكونوا بزاف ديال الامور وحيد علينا هاد كوفيد ان شاء الله وغادي تكون ان شاء الله بحول الله. وجدوا لي زيدي ديالكم ان شاء الله. Inch'Allah. Merci madame et bonsoir à tout le monde. Je vous en prie, Lalla Asma, et bravo pour hier. Tabarakallah, votre intervention était spectaculaire. Merci, merci madame. Merci à vous aussi. Merci. Oui. Il y a d'autres questions? Lalla Zineb, Mamati. Allô, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Oui, Mamati et ma fille, bravo, Anna, j'adore te dire à chaque fois Mamati et ma fille, les deux en même temps. Donc, félicitations pour cette formation vraiment extraordinaire. À chaque fois, Katbri Fina a des points très importants ou des formations très importantes. اللي واخا تنكونوا عارفينهم واخا تنكونوا ديجا كنا قبل خدامين بهم mais à chaque fois كتعطينا عاود l'envie de travailler professionnellement et de travailler un travail اللي كيكون vraiment باش يعطي un résultat extraordinaire. Alors بالنسبة لان plan d'action c'est vrai كنخدموا مع les distributeurs بهذا le point ولكن ما كنحطوش un plan d'action يكون détaillé بلي jours بلي انا personnellement كنا كنخدموا بها قبل ولكن pour l'instant parce que ما كاينش داك face à face ما كاينش ولكن ça n'empêche كنعرف لي distributeurs par exemple اللي غادي يكونوا عند مي distributeurs سنعرف mais ça n'empêche ان شاء الله بحول الله في هاد لا سيمين غادي يكون عندنا un plan d'action انا personnellement مع toute l'équipe مع ديالي انا personnellement وغيكونوا des photocopies ديال toute l'équipe parce que هاد le plan d'action c'est premièrement au lieu d'être occupé au lieu d'être préoccupé il faut être occupé parce que au lieu d'être préoccupé tout le mois je dois être occupé de chaque semaine ou là de chaque jour qu'est-ce que je vais faire ما نبقاش نعمر راسي beaucoup de trucs اللي كندان تاتوني à droite et à gauche حتى ما كنعرفش par où je vais commencer mais ملي كندير هذاك لو تابلو دبور ولا داك لو بلان داكسيون كنكون ديجا عارف راسي je suis bien هذا organisé كنعرف شنو غندير chaque jour هذا premièrement deuxièmement بالنسبه للبلان داكسيون مدام امينه انا personnellement الا حطيت لي ان بلان داكسيون غادي نعرف où sont mes failles فين كاين عندي لا faille par exemple بغيت ندير انا غير 10 invités بغيت ندير 20 invités بغيت ندير 30 invités et j'ai pas réalisé داك le nombre كنعرف عندي لا faille في l'invitation درت un nombre ولا un chiffre اللي بغيت نربحو ما وصلت ليش وصلت يعني الا وصلت ل 50% سي بيان وصلت ليه كامل سي لو بارفي ولكن الا ما وصلتش 0 درهم كنعرف لا faille عندي انا الا même si انا par exemple عندي دي ديستريبيتور وداير ان بلان انني بغيت ندير دي ديستريبيتور دياولي بغيت ندير دي زيكزيكوتيف اي دي جاد و جاريف با ا رياليزي هاد لو ريزولتا كنعرف لا فاي عندي انا دونك هنا كنعرف هذاك لو تابلو دو بور ولا هذاك لا بلانيفيكاسيون راه ديجا كتوريني حتى لو طرافاي ديالي كيفاش كنخدم كيفاش كنقدر نرياليزي مي زوبجيكتيف اي مي ريزولتا دونك انا جو فوا هاد لو بلان داكسيون سانسيرمون راه هو انا بيرسونيلمون ملي كنت جديده في الام ان ام كان كيجيني وي مدام امينه جوستومون راه تقدر تجينا اون فوي باش غنبقى غير كنعمرها ولكن راه فريمون راه هذاك هو لو طرافاي بارفي او طرافاي بروفيسيونيل اي ان طرافاي اللي غيعطينا ان تري بون ريزولتا وكنكونوا عندنا داك لونغاجمون اونفير سوا ميم انا مونغاجي مع راسي
وان اوتر بوين مدام امينه بغيت نهضروا عليه ميم سي باغ اكزومبل انا ان ديستريبيتور اللي عندي ان سبونسور ديالي وهذاك مون سبونسور عنده واحد ان كا اكسبسيونيل il n'arrive pas à travailler ولا pour l'instant جا واحد السفر ولا عنده ليسونسيال il ne travaille pas ما نقولش انا ما عنديش ان سبونسور اللي غيدير لي بلان داكسيون كنديرو راسي كنتونجاجا مع راسي كنحط لي بلان ديالي ودايوغ مدام امينه دابا دارت ان بلان داكسيون بور تو الموند دونك كل واحد يحط يعني ما نبقاش نقول لا علاش داك لو سبونسور ما دارش ليا لا كلنا نكونوا دي جون ريسبونسابل نحاولوا اليوم وغدا ما بين اليوم وغدا نخدموا عليها كاملين ونخدموا كلنا على دي بلان داكسيون باسكو اليوم راه بحال درنا ان بلان داكسيون اللي هو افيك ليكيب داكور on passe à exécuter à exercer et on passe à l'action ان شاء الله بحول الله وجيسبر هذا الموا هذا تكون مدام امينه انوتي الله يخليك جيمغي بيان في لافان ديال لو موا تسولينا كاملين سورتو هذا الجروب شكون اللي دار هذا البلان داكسيون كي رياليزي باغمي لي بوت ديالو شكون اللي وصل انه يحققوا جيمغي بيان نديروا واحد غير اونتر نو باش كوم سا نعرفوا ويعني هذا لو ترافاي واش قدرنا نوصلوا ليه ولا لا هذا هو المغزى وهذا هو اي ميرسي بوكو مدام امينه بور هاد لا فورماسيون اكسيلون جو vous en prie زينب ماماتي ابنتي بنتي بلوتو اي ماماتي alors كيف ما قلت يا زينب j'en ai parlé tout à l'heure ملي كنبدا نشوف chaque fin de semaine comme je l'avais dit chaque dimanche كندير un constat ديال mon travail وهنا تنعرف راسي واش لا كادونس ولا لو ريتم اللي غادي به في لو ترافاي ديالي غادي هو هذاك ووصلني لو ريزولتا فولي ولا لا وكيف ما قلت الا كان قل راه نعرف راسي خصني نبدل لي فيتيس ونزيد القدام الا كان كثر راه نعرف راسي راه غادي نبدا بلو بون سونس والا كان مويان هي هذيك جو ريفيان الهضره اللي قالت مدام اسماء توتالو قريتها في لو شات مدام اسماء جو نسي با سي vous avez assisté avec nous ça fait 2 semaines le samedi d'avant على قبل la planification le thème اللي درت ديال la planification واللي هضرت en général على les étapes de la planification كتبدا بان diagnostic le diagnostic اللي كنديرو في l'intérieur ديالي انا كنعرف mes faiblesses وكنعرف mes forces donc les points forts ديالي ولا l'analyse SWOT راه je l'avais expliqué كنعرف les points forts ديالي و mes faiblesses اللي خصني لي بوين فور ديالي هما اللي نخدمهم بوغ ياريفي لي زوبورتونيتي اللي عندي تما نستعملهم باش نزيد القدام ولي كرانت نخليهم هما الاخرانيين دونك ديجا هاد لو دياغنوستيك اللي كنديرو بهاد الاناليز سوات تينفعني من بعد كندوز لو بلان استراتيجيك هذاك لو بلان استراتيجيك هو لو بلان ديريكتور اللي باش نوصل لوبجيكتيف فينال ديالي انا راه عندي دي سوز اوبجيكتيف كنقسمهم سي سكو جي دي توت الوغ il a un objectif final que je voudrais réaliser à la fin du mois. رانا مقسمه en semaine ou la semaine en jour وعندي شنو غندير اليوم واش غندير غدا واش غندير هاد الاثنين واش غندير الجمعه وغادي اي انسي دو سويت دونك هادو هما لي سوز اوبجيكتيف اللي كنخدم عليهم اي بيان سور لو بلان اوبيراسيونيل هو لو بلان داكسيون اللي هضرنا عليه دابا هنا جو باس على لاكسيون انا حطيت مي زوبجيكتيف حطيت ما بلانيفيكاسيون مي لا جو باس على لاكسيون داكشي كاع اللي حطيته نوار كيف ما قالت زينب بارفوا كاين اللي كينيغليجي قلت لكم دي زوتي دو ترافاي اللي هما اللي تيعطيونا لا فورس تيعطيونا ديك لينيرجي بوزيتيف بوغ اريفي كاين اللي كيشوف هاد الورقه انا جو مغابيل تري بيان هاد لو بلان داكسيون je l'avais distribué في لو جور دو لانيفرسير لو 9 سبتمبر عندي في الدار مع لي جون اللي كانوا حاضرين معنا هنا في لانيفرسير وراهم حاضرين دابا وغادي يقولوا لي وي كنت درت اون كوبي دي كوبي وفرقت عليهم وقلت لهم هاد لي بلان داكسيون عطيتهم اون ايدي وقلت لهم بداو تخدموا بهم ولكن جو سوي سيغ سيغتين بلا بزاف اللي ما عطاوهمش لوغ بروبر فالور وما خدموش بهم ولا فالور ديال ان بلان داكسيون سي كون tu mets du noir sur blanc où tu t'engages avec toi-même انت بينك وبين راسك على لي ديزير ديالك tu t'engages toi-même على شي حاجه اللي انت tu veux absolument le réaliser c'est un désir c'est un vœu l'objectif ديالك شنو هو j'aime bien arriver à ça بغيت نربح هادي بغيت نوصل لهادي بغيت ندير هادي لي فو ديالك ملي كتحطهم في لو بلان داكسيون كتبقى متبعهم سيمين باغ سيمين وراد معاهم البال وتشوف شنو فين وصلتي راه سي اكسترا سي ان اكزاكتومون ان انغاجمون افيك سوا ميم سي كلير
ميم هادوك ليكيب ديالك اللي كتخدم معاهم لو بلان داكسيون راهما سي ان انغاجمون envers eux-mêmes mais avec toi-même et toi en tant que leader il faut aider tes distributeurs ton équipe à réaliser leurs objectifs et en réalisant leurs objectifs vous allez réaliser votre objectif à vous et ils font partie de votre plan d'action bien sûr. Oui, je crois Madame Alaoui qui veut parler. Je ne sais pas qui c'est qui a levé oui, sa main. Bonsoir, Madame Emna Seyad. Oui, c'est moi. Bonsoir tout le monde. Bonsoir, Madame Amina. Merci beaucoup pour cette formation. Je l'attendais depuis longtemps. Merci beaucoup. Alors, Anna, j'ai un problème. Oui, j'ai un problème au niveau de l'invitation. Enfin, pas au niveau de l'invitation parce que je suis arrivée à inviter des gens, ils ont assisté. Je suis arrivée à parler à certaines personnes et ils étaient d'accord. On m'a même envoyé leurs cartes nationales. Mais le problème que j'ai, que Mama Naïma le connaît très très bien, c'est qu'ils me demandent de payer pour eux. C'est moi qui paye à leur place. Alors, j'aimerais bien me dire comment il faut réagir. D'accord. Alors, tabarakallah alik Madame Alaoui. Encore une fois, merci pour le cadeau que vous nous avez ramené hier. C'était vraiment très intéressant. Madame Alaoui, premièrement, c'est pas un problème. Au niveau du MLM, on parle d'inconvénient, pas un problème. Ce n'est pas un problème, c'est un inconvénient. Un inconvénient, on va lui trouver une solution. Pour vous, votre cas, vous avez dépassé l'invitation. Le premier basique de l'invitation, vous l'avez accompli. La seconde étape, il y a le plan de rémunération. Ou معهم un suivi ou l'accomplissement ما كانش. Donc la faille عندك بين le suivi et l'accomplissement. C'est-à-dire au niveau du suivi, est-ce que c'est vous qui avez fait le suivi ou quelqu'un d'autre? Comment vous avez fait votre suivi? هاد الناس إلا كانوا intéressés علاش قالوا لك انت اللي تخلصي عليهم؟ Pas du tout, pas du tout, pas du tout. Il faut jamais faire ça. علاش؟ Parce que tout simplement, Madame Alaoui, هاد الناس حضروا un business. Ou le business اللي غادي يديروه sur leur propre business. إلا بغاو يدخلوا مرحبا، ما بغاوش يدخلوا قولي لهم يعطوك لي ريفيرونس ديالهم. اش غادي يبداو يديروا؟ غادي يبداو يشوفوا حيت هما دابا حضروا لو بلان دو ريمونيراسيون وعرفوا الارباح اللي كاينه. مني غتقولي لهم الا ما قدرتوش نتوما تدخلوا عطيوني لي ريفيرونس ديالكم وغادي يشوفوا ريوسهم بحال الا غادي يشدوا داك لو بيزنس اللي بغاو يديروه هما غادي يعطيوه لك في يدك انت، هنا غادي يقدروا يتحفزوا. ولكن il faut jamais payer à la place des autres نهائيا. Et il faut voir quelle est la source de motivation Madame Alaoui ديال chacun de ces personnes. حيت كيف ما قلت لك هنا ملي كيكون عندنا la faille entre le suivi et l'accomplissement, ça veut dire qu'au niveau du suivi هذاك le suivi ما دارش كيف ما خصو يدار. C'est-à-dire que Madame Alaoui, vous posez la question. أنا دابا je m'adresse à tout le monde. عرضت على دي انفيتي، هاد لي انفيتي جاو حضروا شافوا لو بلان دو ريمونيراسيون. J'ai posé la question, il faut toujours poser cette question. La question, elle doit être posée positivement. ماشي واش عجبكم هاد الشيء، عجبكم هاد الشيء، حيت c'est deux choses différentes. Donc tu t'attends toujours لداك لو وي. كيف ما هضرنا البارح مع سي بالعياشي، كتمشي لداك لو سيرفو باش يقول لك وي، غادي يقول لك وي هاد الشيء عجبنا، حيت ما كاينش اللي غادي يقول لك ما عجبنيش هاد الشيء. مي انا غادي يقول لك باغ اكزومبل انا انفيتي هاد الشيء عجبني ولكن انا ما عنديش ليه الوقت. باغ اكزومبل كندخلوا في ديك لا ريبونس اللي مهمه ديال الوقت. علاش؟ اش من وقت غادي تعطي؟ هذا وقتك tu l'organises comme tu veux. عندك دي زانفيتي راه كتحضر معاهم الاثنين والخميس، ساعه المكانه ولا ساعه ونص ولا ساعتين، كاع ساعتين. واش ما تقدرش تعطيها الان بيزنس اللي غادي يزيدك واحد لا بلو فاليو على لو ريفوني ديالك مونسيوال؟
اللي نفرض هذا الانسان جو سي با عنده ان سالير ديال 5000 10000 15000 راه الا تزادتو غير 2000 درهم ولا 3000 درهم باغ موا راه سي ديجا با مال راه سي ديجا ان بلوس سي اون بارل كوتي ارجون بيان سور. هاد لا بيرسون مدام علاوي اللي تكوني انت اللي عارضه عليه تتعرفي شنو هما لي ديزير ديالو. حنا كانوا الناس كيدخلوا معنا باغفوا ما تيسولوش على الفلوس تيقول لك جي با بيزوان دارجون جو سوي تري اليز ولكن انا دخلت معاكم على هاد لومبيونس اللي عندكم على هاد لي فورماسيون على هاد ليسبري بوزيتيف على هاد لا مانيير دو بونسي على هاد ليسبري ديكيب اللي خدامين عليه هاد ليسبري دو بارطاج وتيحسوا بها. الناس كيدخلوا معنا في جونيس تيقول لك كنحسوا بريوسنا في وسط العائله ديالنا ما تيدوزوش اون سيمين تيقول لك اون سو سون شي نو. كاين هاد لو سونتيمون ما لاقيش ايور. Il y a pas mal de choses qui peuvent attirer les gens, la jeunesse, ce n'est pas juste l'argent, autre chose. Et c'est à vous, Madame Alaoui, de découvrir cette chose que la personne désire, اللي غادا تلقاها في jeunesse واللي عليها علاش غادا تدخل jeunesse. Mais question de règlement à leur place, jamais. هذه أنا je m'adresse à tous les distributeurs اللي بغى يدخل يتقيد برزقه هو ما تقيدوش بفلوسكم. prendre l'initiative exactement. اه وي حيت سي ان انغاجمون حيت اكوا بون واحد اللي غادي يدخل وتخلص عليه ما غادي يعول عليه هذاك ما غادي يدير والو. علاش؟ حيت تو سامبلومون حاس براسو داخل هكاك. نو لي جون اللي غادي يزيدوا معاك القدام واللي غادي يكونوا زعما غادي تكون معاهم اون كونتينيتي هما اللي غادي يتانجاجاو وغادي يبداو ان شاء الله. ميرسي بوكو. انا جو في فوار لا il faut revoir هاد مدام علاوي نعيمة. اي تبارك الله راه معاك دي ليدر مدام علاوي اللي غادي يعاونوك في هذا و اوتر شوز مدام علاوي. علاش حنا دابا تنقولوا ديك لا باز دو دوني لا بانك دو نون ما عمرها ما كتيبويزا دائما كتولد. هادوك الناس اللي جاو تدير معاهم سويفي ولا ما دخلوش خديتي لي ريفيرونس الا خديتي كل واحد من عنده غير جوج ولا ثلاثه دي ريفيرونس ولا اربعه راه سي ان بلوس. دونك وكتبقى تخدم على هذاك وكتبقى بعد المرات كاين اللي يقدر يقول لك واه هاد الايامات اعطيني واحد دو سيمين ولا واحد ان موا كتكتبي اونتر بارونتيز على ديك لانفيتي ديالك ان موا وديري عليها لا دات ومن يكمل ان موا تو لو رابيل. لو سويفي راه ما تيتحبش في اون سيمين ولا في اون جورني راه يقدر يتحبس ما يتحبش كيبقى دائما داك لو سويفي مع لانفيتي ديالك سورتو لانفيتي كي انتريس. داكور ميرسي بوكو مدام امينه. ميرسي دونطري لا او بليزير. وي شكون معايا؟ شكون لا مان هز لا مان؟ C'est moi. Bonsoir. Oui, bonsoir. Tout d'abord, Amina, tabarakallah alik, masha'Allah, toujours rayonnante avec vos formations enrichissantes. Je n'ai pas une question, mais j'ai un petit détail à rajouter. Oui. On a aussi des invités qui sont très chauds pour le négoce, mais comme vous dites, ils n'ont pas le temps. Les invités, parfois on peut les inciter parce que la première formation et je l'ai appliqué, ça a réussi. Si on peut dire un invité qui a payé ou les mazal même سريش باش دير حتى حاجه il n'assiste même pas. مي قلت لها كي قال سي كريم خذي بلاصتك باش ما يفوتكش الركب. ومنين تعرفي راسك مخلصه ان نيغوس كي اغريابل ومنين تسالي vous serez la bienvenue. Effectivement, il a payé, on l'a, Madame Naïma Zahri, il est au courant, il a payé, il a pris sa place, mais pour le moment, il n'est pas disponible pour assister, pour travailler. Donc, il y a le genre, c'est ce que je veux dire à Madame Laoui, il y a le genre d'invité. Mais il faut faire très attention, les gens qui vous disent de payer pour eux, ce sont des gens qui ne sont pas intéressés. À 80%, ils ne sont pas intéressés. Ils veulent seulement et qui ne vont pas faire
chose. واخا غادي تخلص عليهم ils vont pas faire grand Donc, chose. ce sont des négatifs à laisser de côté. Peut-être un jour, ils vont décider lorsqu'ils vont voir qu'on avance, mais il ne faut pas compter sur eux. Voilà, c'est la seule intervention que je dis et je vous dis encore merci encore, Madame Seyad. تبارك الله عليك لاله فاطمه. هاد ليدي اللي قلتي حيت كاينين حتى دي جون ان جونغ دو بيرسون اللي تيبغي تيشوفك انت شنو درتي عادي يدير هو تيجرب فيك. سي فري كو هاد ليدي اللي قلتها مدام فرحان انا جون ني با بارلي باسكو كنهضروا عليها في لو سيستيم بينير عندنا اللي ديما تنقولوه في لو بلان دو ريمونيراسيون واللي نيت كنقولوه دابا في المغرب دخل في بلاصتك وتسنى سي با ان بروبليم. زعما ليسونسيال تشد بلاصتك راه يوغا دي انسكريبسيون ابري فو والوقت ان شاء الله اللي غادا تحرك مزيان من يجي لو برودوي راه غادا تحرك فوق طول الموند. سي فري مدام فرحان تبارك الله ان شاء عليك. الله. ميرسي بوكو مدام امينه. وي مدام نعيمه مدام علوي بجوجكم هازين يدكم. وي مدام نعيمه ولا مدام علوي اللي باقيين هازين يدكم. جو كخوا مدام علوي لا بارلي ديجا يمكن الا كانت باغا تهضر تقدم تفضل. لا جو كوا كاين با بيسي لو بغا ديالها هذاك الشيء علاش. peut-être. Bonsoir tout le monde. Bonsoir Madame Amina. تبارك الله عليك. كما كنعرفوك ديما تبارك الله برافو عليك. Félicitations pour les distributeurs اللي حاضرين. Félicitations الجروب ديالي ما شاء الله عليه. pour félicitations السيدة اللي دخلت معنا البنية ديال الأسماء مدام بنجل. مرحبا بك معنا اليوم لو بروميي جور معنا. مرحبا عليك. وبغيت نهضر على مدام علوي. مدام علوي انا هذه بنتي الاولى هذه الفكر ديما كيكون عزيز ياك. مي باش كتعجبني مدام علوي ما شاء الله عليها. دارت دي لانفيتاسيون حضروا ليها الناس ما شاء الله عليها. الى ايمي لو بروجي تبارك الله عليها. جاها في الدومين تبارك الله حتى هي عندها ما تقول في هذا الدومين ديال لي برودوي ما شاء الله عليها. اللي كيعجبني في مدام علوي إنا جامي بيسي لي بغا. إنا جامي بيسي لي بغا ديالها. ديما الانفيت ديما حاضره ديما il parle bien de négoce. يعني برافو سي ان اكزامبل ا سويفر بالنسبه للناس اللي ما تينجحش ليهم لانفيتاسيون باسكو كاينين الناس اللي تنعرف وتتعرفي مدام امينه راه كان عندنا ليكسبيريونس في اكس ام ال ام. كان اللي كيعرض غير على الاول وعلى الثاني ما كيدخلش ليه كيمشي صافي كيضرب على النيغوس. دونك سكيفي هذا الشيء اللي كنشجع في مدام علوي وكان جو لا فيليسيت بهذا سميتو من هذا الزوم. مي تبارك الله عليها برافو. وديما الواحد راه اليوم ما جاتش وغدا غادي تجي ان شاء الله. ديما جامي كيقول لك دوسمون مي سيغمون راه هو بدا وان سيجور غادي نفكر مدام علوي ان شاء الله غدير وليدات غير هي تحيد وقيله تحيد ان شاء الله غتولدي مدام علوي. شنو غنحيد لي موين دو كونتراسيبسيون مدام علوي ما كيصلحوش في الام ال ام. C'est pour les MLM, c'est pas mon. Écoute là, peut-être que c'est pas moi. ولكن on va essayer quand même. C'est sûr. Alors c'est bon les distributeurs. مدام امينه حاجه وحده في حق مدام علوي انا نبصم لكم بال10 كو غادي دير ان غون سوربريز. Ah ben c'est sûr. Oui, c'est sûr et certain. Parce que toujours il insiste les questions يعني دائما حاضره معنا دائما ربي الا بصح. تبارك الله غير ليسبري بوزيتيف ديالها. مدام علوي جو تبا لي فلور عليك مي سي لا رياليتي. سي لا رياليتي دونك عطات مدام نعيمه واحد شهاده على ودك
وسي فغي ما كنعرفوكش مزيان، ولكن هي وصلت لينا الميساج ووصلت لينا مدام علاوي شنو هي. دونك نيزيتي با، يوغا اي سوربريز. دخلتي دي جروب تبارك الله ما شاء الله عليهم، ولكن الفو سيليكسيوني وسيبلي لا بيرسون، لان من اللي غادي تبدا الريزولتا ان شاء الله غادي تجي دان سولكو. هذا الشيء حنا جربناه، ولكن اللي عجبني فيك مصغره راسك كتعلمي كل شيء. ودايوغ فيليسيتاسيون باسكو باغمي لي جون اللي دارت لا فونت الباك ديالها كله وربحات ان بينيفيس هي مدام علاوي. ميرسي بوكو. تبارك الله عليها، تبارك الله عليك مدام علاوي. D'autres questions, les distributeurs? Donc, شنو غادي نديرو دابا؟ غدا ان شاء الله ديمونش كل شيء غادي يكون عنده لو بلان داكسيون ديالو معمر وناضي، واللي عنده اون ايكيب يصوب معاها لي بلان داكسيون اون باراليل. كاينين تبارك الله اللي غادي يصوبهم غير بوحدهم، وكاين اللي غادي يخصهم ان بو داسيستانس. دونك جيسبر Inch'Allah que la journée de demain ديال dimanche كل شيء إن شاء الله ما غادي يكون يكمل لا journée ديالو حتى يكون حاط le plan d'action avec un très beau cadeau في la fin du mois de décembre اللي غادي تجي مع la fin d'année ومقاد أموري إن شاء الله. Et on se voit lundi. Oui. Madame Amina. Madame Soya, c'est des devoirs sur table. Oui. Effectivement. Madame Amina, s'il te plairait, pour les gens, les mazal ma darouch la liste des invités dialhom, parmi les outils de travail pour remplir le plan d'action obligatoire, je dis très bien obligatoire, de remplir avec la liste des invités dialhom. Oui, c'est la plan d'action. Exactement. هذاك الشيء اللي قلت لهم on a parlé de la banque de noms ديال la liste des invités obligatoirement elle doit être établie. هضرنا على قبل من لو بلان داكسيون باش نخدموا لو بلان داكسيون ما يمكنش فينا نخدموا بلا ما تكون عندنا لا باز دو دوني ديالنا écrite ان بلوك نوت. C'était déjà fait. Autre chose, Madame Amina, s'il te plaît. أنا غتسمحي لي با يمكن نطرق لدي بوين باسكو ما دخلتش في الأول، دونك ديزولي. هذاك الشيء علاش. وي دونك ماشي غراف، سي با غراف. المهم ملي تنعاودوا الحاجه مزيان كاسل ديزولي الخدمه وصافي. دونك دور شتا صبات البارح. اكزاكتومون. مدام امينه اوتر شوز باش ناكتيفيو الخدمه ديالنا parmi nous des gens اللي داروا دي جروب au niveau de WhatsApp. Donc je vois que هاد لا ميثود ce sera mieux. Donc اللي كنلقاو شاك ليدر عنده ليكيب ديالو في واتساب يجو مادريس لي جون اللي هما دي ليدر اللي عندهم ديجا اون ايكيب مازال ما دارش جروب دو واتساب ديالهم يديروا باسكو سي فاسيل باش نوصلوا الميساج لهاد الناس اللي كيكونوا واحد 15 10 الجروب ديالنا تبارك الله كبر، مي كل واحد يشد ليكيب ديالو ويدخل معاه لو غرون ليدر ديالو سي جامي كاين دي كيستيون ولا كاين شي حاجه اللي اكسبليكي. دونك غادي تكون معلومه مقربه بزاف وغتكون ديال اون بتيت جروب اللي ابري غادي يكبروا حتى هما غيوليو كل واحد يدير الجروب ديالو. دونك لي بلون داكسيون هذا يداروا في لي جروب سي جامي كاين شي واحد اللي قريب ليه شي ديستريبيوتور يقدر يخدم معاه، وكاين دي زوتي اللي نخدموا في زوم بيان سو سويت. ميرسي بوكو مدام امينه اوتر فوا وتبارك الله عليك. Merci à tous les assistants. Bon courage, Inch'Allah, pour ce mois-ci. Ou à la prochaine, Inch'Allah, pour... أنا ما بطالي يمكن ندير لكم لو تيم ديال l'administration de l'argent. ولكن à condition la fin du mois, Inch'Allah, منين نشوفوا كاع les dirhams à gagner ou les dirhams gagnés. منين غنديروا les comparaisons entre les buts réalisés ou les buts prévisionnels. نديروا ديك le thème ديال l'administration de l'argent. Donc, bonsoir à tout le monde et bon fin de week-end. Oui. Bonsoir, Mamati, ça va? Bonsoir, Aïs. بغيتك ديري معايا بلان داكسيون. إيه مرحبا، تيجي عندي للدار هوني أكوتي. نديرو بلان داكسيون. شفتك شحال هادي ما شفتكنيش. ربي يخليك أنت عشك الخير. باي
فريمون فيلي ما بغيتش نهضر، انا خليتها يهضر كلشي. فيليسيتاسيون وتبارك الله كوم توجور. جو فيليسيت مسيو كريم وكاع اللي خداو لي ديبوزيسيون ديالهم، وتبارك الله صافي بليزير. لا ليست كتلقى فيها موروكو موروكو موروكو، زعما صافي فريمون صافي شو كور. و فيليسيتاسيون بور تو الموند. وان شاء الله كوم جاي écrit في الشات كوم كوا راه ان شاء الله ابخي هاد لا فورماسيون لو لاندي ان شاء الله غادي تكون غيكون واحد ديبي لا سيمين داكشي، وغتكون اون تري بون انفيتاسيون ان شاء الله.